النهار ديال العيد طلعنا للغابه ولعبنا. الناس اللي كيشوفوني كيقولوا لي واش ما لعبتيش في صغرك يا زهره؟ انا راني اللعب اللي لعبت في الصغر ديالي واقيلا ما لعبوتي شي واحد فيكم هنا. لعبنا حطيشات بحال هكا غير كنعلقوهم ولعبنا فيهم غير بيدينا وتعلقنا بيدينا ولعبنا العرائس، وكنصيبهم من العظام ديال الكسيبه الكرعين وكنهزوهم ونحنيوهم ولعبنا بهم العرايس ولعبنا. يعني ما خليت ما لعبت في صغري ومازال غادي نلعب حتى يديمو الامانة امنته، حيتاش اللعب الا كنتي كتلعب يعني كتفكر داكشي ديال الصغر وداكشي، ما تكبرش راسك تقول راني شرفت صافي حشومه ندير هادي، لا ما كاين حشومه لا والو. بالنسبة لي انا اللي بغى يقول شي حاجة يقولها، ما عندي غرض ندير ما ندير اللي بغى لي خاطري انا اللي مرتاحة فيه باش نبقى محافظة على صحتي وما نقرزش قلبي. تحياتي.